مرحبا بكم في الجزء الثاني من موضوعنا اللي غنتكلموا فيه على الزواج واختيار شريك الحياة. وفي هذه الحلقة غادي نتكلموا على زواج المصلحة، لكن قبل ما ندخلوا في الموضوع غادي نسمعوا لرأي الشارع المغربي في هذا النوع من الارتباط واللي هو الزواج الطمع. فابقوا معنا. اش ممكن تقولي لنا على الزواج ديال الطمع؟ كيف ما خلاو المثل الشعبي الطمع طاعون، والطمع في الاخر كيكون الفراق ما كيكملش. كاينين دابا شي وحدين رجال تيبغيو غير المرأة الطمع، تكون خدامه تجيب ليه الماندا وهي مسكينه في قابونور تمشي تخدم في اداره، وهذه هو تيبغي غير المرأة، هو ينعس والمرأة تخدم. الزواج ديال الطمع هو اللي كاين دابا. نقدر نقول لك الزواج ديال الطمع ما شنو نقول لك، ما كيدومش الطمع ما عمره ما كيدوم، كيجي واحد النهار اللي كينتهى. اما اذا كنتي كتزوجي بيه انك كتكوني ناويه مع المعقول، ناويه دير مع ولاد، ناويه دير مع ديما كتكوني كتشوفي قدام، ماشي كتشوفي حق الطمع خاصو يشري ليا خاصو ما كيدومش. الزواج ديال الطمع كيكونوا ديما فيه المشاكل، خاص يكون التفاهم بعدا والتراضي، وعاد من بعد كيكون الحب والموده وبزاف د الحوايج كيجيو من بعد. الراي ديالي بخصوص ان الزواج كيكون من وراء الطمع ما كيصدقش، لانه الزواج كيكون واحد الحاجه هي حلال، ما يمكنش تستغل باش انك تطمع في المراه الا كان عندها فلوس، ولا المراه تطمع فيها حتى انا عندي الفلوس. دونك ما كاينش مستقبل وما غيكونش حب. انت خديتها غير على ود فلوسها، وهي خداتك على ود الفلوس اللي عندك. دونك بالنسبه لي ما الزواج ديال الطمع ما عمره كينجح، لان حتى الزواج ديال الطمع حتى الثمره ديالو، انا كنعني بالثمره ديالو هما الاطفال، حتى الثمره ديالو ما كيكون عندهاش واحد القيم، واحد المعنى، لان كيكون كله طمع في طمع، وكتمر الحياه كلها ماديه، ما كتكونش عندها واحد القيمه نفسيه، داك الاستقرار العائلي ما كيكونش، لا كيكون كله غادي في الماده، والاطفال لي ديسوندون كيطلعوا كلهم في هذا الجو ديال الماده. الوغ الماده بوحدها ماشي هي الحياه، لا التفاهم والحب وعن قناعه، والزوجه تكون مقتنعه بالزوج ديالها عنده ولا ما عندوش، والزوج كذلك، باش كيقدروا انهم يواجهوا المصاعب ديال الحياه. المصاعب ديال الحياه كثيره، مي الا كان تفاهم وبلا طمع كيواجهوا الرجل. سبحان الله الوقت صعيبه دابا. الا كانت مثلا المراه، نعطيكم مثال ديالي الشخصي، ممكن نطلق من التجربه ديالي. انا كنت كونطابل، جيتي كونطابل في الديبي ديالي. مي تزوج الزوج ديالي ولدت البنيات، قال لي انا ما بغيتش مرا خدامه، ستان بونكي هو. جلست قابلت وليداتي، داكوغ واجهنا مصاعب ماديه، مي داكشي اللي كيجيب، لا غيجيب دجاجه كنقسم على 4 انا انطلقت من تجربه شخصيه، بقيت هكذا. دابا الحمد لله راه خدام، عندنا جبنيات. انا دابا في المجتمع المدني كندير رئيسه ديال الجمعيه اللي كنمشي في هذا المسار ديال النساء والاطفال، المساعدات الخيريه، وكنلح على المراه وعلى اي فتاه. هذه التجربه ديالي الشخصيه، والحمد لله راه غاديين. لا بروف اننا جايبين بنياتنا، جايبه معايا كويز داتاي، وحنا جالسين وخيرين انا كنقول انا الزواج ديال الطمع ما تيدومش، حيت شي حاجه ديال المصلحه ما كتبقاش ديما، عندها واحد الفتره محدده صافي، تقدر شهر شهرين 3 شهور كاع تقاضى صافي. اهم حاجه الواحد هو يتزوج على الحب وعلى الرضا، هذاك الشيء اللي كيدوم. بحال اللي قلت لك ابدي، قال له المثل المغربي مال الدباك طاح في السوق، قال له من الخيمه خرج مايلو. هو في الاصل راه خرج مايلو كون خرجوا مسرحين قالوا غيوصلوا مسرحين. هما اصلا الهواجس الماديه هي هواجس لحظويه، وكتبنيها العاطفه والطمع، ولكن كيجي واحد الوقت راه كيتقاضاو بجوج بهم. كتقاضى ديك العاطفه اللي هي مزوره مغشوشه، وكيتقاضى ديك الطمع كيتسالى، وبالتالي كتعرى الحقيقه. وملي كيوصلوا للحقيقه ديالهم كيبانوا الاخر ها علاش داخل وهي علاش داخله، وبالتالي كيكون بحال قلت لك ابدي انا هذا البدايه ديالو، بحال اللي كنقولوا البدايه ديالو هي نهايته. ومن الاحسن ان الانسان عاش من عرف قدر نفسه، يمشيو على قد الجياب ديالو، يعرفوا راسهم. ما الطمع انا قلت لك يجي واحد الوقت كيسالي. الزواج ديال الطمع كيسالي ديما ندامه، ديما كيندموا الطرفين، كيندموا على داك الزواج، داك المشروع، حيت كيتسمى مشروع.
كاين اما كيكون الراجل عنده الفلوس والمراه ما عندهاش، اما كيكون عاوتاني الراجل اللي عنده الفلوس والمراه ما عندهاش، يعني ديما واحد غيمن على الاخر، يوصل لواحد النيفو ديال العصاب ولا ديال الهضره حيت كيوصلوا في الحوارات وصافي غادي يولي معصب عاوتاني. اما هو غادي يغوت عليه يقول انا درت لك ودرت لك، اما تغوت عليه تقول لي راه من عندي باش بدي شي ولا شي حاجه، وفي كلتا الحالتين عاوتاني راه ما حتى واحد ما غيرضى بهذاك الشيء الصراحه. الزواج ديال الطمع في الاغلبيه كيكون ما كيطولش زعما، ما كيكونوش سعداء لحقاش كيكون ضروري واحد الطرف كيكون مسيطر على الطرف الاخر. نقدر نقول باللي هذاك الزواج ما كنحلمش به انايا، حيت الفلوس ماشي هما كلشي، ماشي ما تكونش واحد الحياه الزوجيه سعيده. الزواج ديال الطمع ما كيدومش كاع بصفه نهائيه، ولا وتا الا طمعتي انك تزوجي على الطمع ما كتكونيش مرتاحه لا نفسيا ولا خارجيا، يعني كتكوني يعني بحال كتضحكي على راسك، يعني ما تكونيش انت مرتاحه، واخا يكون عندك الفلوس ويكونوا عندك بزاف ديال الحوايج، شخصيتك يعني في راحتك، وهذا ما يعني من الاحسن كنصح الدريات يتفاداو الطمع باش يلقاو راحتهم اكثر مع الازواج اللي غادي يختاروا. بعكس الزواج الطبيعي اللي الاساس ديالو هو الحب والموده، كنلقاو نوع اخر من الزواج بطعم اخر. هذا الزواج هو زواج المصلحه اللي كيكون على شكل اتفاق ما بين الطرفين الراجل والمراه على الزواج على قبل تتحقق الطرف منهم المصلحه ديالو الشخصيه، وكيكون هذا الطرف الثاني لازم عليه يقدم هذه المصلحه بالمقابل. لكن كذلك ممكن يكون زواج مصلحه فقط نيه في الزواج من شخص اللي كيقدر يلبي المصلحه الماديه ديال الطرف الاخر بدون ما يتم البوح بالنيه في الحصول على هذا المقابل. كيتم كتمان هذه المصلحه والتغاضي على نقص المشاعر والاحاسيس تجاه هذا الشخص على قبل الوصول للهدف. في الشق القانوني، القانون المغربي ما كيعترفش بشي حاجه سميتها زواج المصلحه، كاين فقط زواج شرعي رسمي وقانوني. ولكن في الواقع هذا المصطلح رائج وموجود في الواقع المعاش ماشي غير في المغرب لكن في كل الدول. ومن بين الاسماء الاخرى اللي كيتسمى بها هذا الزواج كاين الزواج الابيض، الزواج السوري او الزواج ديال الطمع. اكدت دراسه اجتماعيه دارت غير في السنوات الاخيره باللي 65% من حالات الزواج في العالم دابا كتدخل فيها المصلحه، وهذا رقم مهول وكيدق ناقص الخطر، حيث هذا الشيء كيضر تماسك المجتمعات. وراه هذه النسبه المرتفعه كاينين اسباب كثيره اللي كتؤدي لقبول الشخص انه يدخل في صفقه زواج الطمع او زواج المصلحه. من بينها الفقر والبطاله ديال الشباب، الشيء اللي كيؤدي للطمع والرغبه في استغلال الطرف الاخر اللي ميسور ماديا وعنده مكانه اجتماعيه مرموقه باش تقاد الوضعيه الاجتماعيه ديال هذا الطرف، وبالمقابل ممكن يغري الاخر بالجمال او الوسامه ديالو. وفي هذا الاطار ديال التسويه الوضعيه الاجتماعيه كنلقاو الزواج من الاجانب بدافع الهجره فقط وماشي عن حب. وممكن يكون الشخص هاجر لبلد ما وباغي ياخذ جنسيه، فكيدخل في هذا الزواج المصلحه بغرض الحصول على الوراق وتسوى الوضعيه القانونيه في ذاك البلاد اللي هاجر بطريقه غير شرعيه. هنا كذلك ممكن نتكلموا على صفقات الزواج الابيض اللي فيه كتتفق اجنبيات مع شباب العالم الثالث في اطار شبكات منظمه انهم يتزوجوا بهم بمقابل مادي يقدر يوصل حسب التسعيره ديال السماسره ل 15 مليون بالنسبه للزواج من الفرنسيه، 10 ملايين بالنسبه للايطاليه، اما بالنسبه للزواج من الاسبانيات فكتنخفض التسعيره اللي كتراوح ما بين 5 مليون حتى ل 10. وفي هذا الصدد كانت لقات العناصر الامنيه المغربيه القبض على شبكه كتتاجر في هذا الزواج الابيض من بعد ما رصدت الهجره الاسبوعيه لبعض السماسره اللي كينشطوا في مثلث الهجره خريب كاب بن ملا القلعه السرغنه، حسب ما قالت في جريده الصباح في سنه 1919. كاينين اسباب اخرى اللي كتخلي الشخص يختار زواج المصلحه، منها المشكل ديال العنوسه. البنت كتكون دايره حسب المنظور ديال المجتمع، كتولي في ضغط ديال المجتمع وديال العائلي والضغط النفسي، فكتولي مجبره مثلا انها تقبل باي شاب وتنازل على المهر مثلا او تخلص المصاريف ديال الشاب فقط باش يقبل يتزوج بها. وهنا كتبان المصلحه ديالها فقط في الزواج وتسد
فم الناس، والشاب اللي تزوج بها حتى هو عنده مصلحه انها هي تقبل بكل حاجه هو كيقولها، وهي اللي كتحمل المسؤوليه ديال الزواج باش ما يفشلش. كان كذلك سبب اخر الزواج مصلحه، واللي هو المصلحه ما بين العائلات، ملي كتكون بين العائلتين ديال الطرفين مصالح تجاريه مثلا، او مصالح خاصه كتستلزم ارتباط ما بين الشاب من العائله الاولى والشابه من العائله الثانيه باش تتم الصفقات ما بينهم وتحقق المصالح المتبادله اللي كيطمحوا لها. المشكل في الزواج المصلحه هو الحياه الزوجيه اللي كيعيشوا فيها الطرفين، واللي فيها احتمالات كالتراوح ما بين العيش في عقد صوري ما كيجمعش فيه الطرفين غير ديك المصلحه فقط، وكتلقى الزوج عايش في واد والزوجه في واد اخر، ما كيتلاقاوش الا في اوقات اللي كيكون فيه الامر بقضاء امور اداريه او بخصوص الزواج الابيض. كتكون بعض الدول كتلزم على الازواج انهم يعيشوا مع بعضياتهم، وحتى في هذه الحاله فقط كيكونوا طرفين منفصلين في نفس الدار في الصباح، كل واحد كيمشي يقضي شغاله، او كيكونوا عايشين حياه زوجيه طبيعيه لكن متفقين على المده اللي غتنتهي فيها المصلحه، ومن بعدها يكون الانفصال والطلاق بالتراضي. او الاحتمال الاخير انه يكون طرف من الاطراف كيعيش الطرف الاخر فهم، وكيخلي الزواج يمشي بشكل طبيعي بدون ما يحسوا باللي غتكون نهايه لهذه العلاقه من بعد ما تسالي المصلحه. ممكن يخبر الاهل ديالو والاصدقاء، لكن كيخلي الشريك ديالو كيعيش في الاحلام والاوهام. لهذه الاسباب كلها كتبان السلبيات ديال زواج المصلحه والعواقب ديالو. فربما كيبان هذا الزواج البعض انه فقط مرحله وكتدوز، لكن هو في الحقيقه شي حاجه خطيره بزاف. من بين هذه المخاطر اننا كنوليو نردوا الانسان سلعه، كيولي الانسان بحال شي بضاعه كتباع وكتشرى، وكيفقد القيمه ديالو اللي عطاها ليه الله كشخص عنده حريه واراده وقيمه. كنردوا الزواج كذلك صفقه، هذا الزواج اللي الله شرعه باش يكون رباط ديال المحبه والموده والعشره والاحترام والتعاون، ما فيش خسر وربح، لكن كل شيء ربح وكل شيء عايش في سعاده. لكن مع تواجد المصلحه كنوليو نهضروا على الربح والخساره، كنوليو نشوفوا الاستغلال بشكل بشع وانانيه ما عندهاش حدود، في حين ان الزواج خاص يكون فيه نكران الذات من الطرفين والرغبه في اسعاد الطرف الاخر. من السلبيات ديال زواج المصلحه كذلك اننا اليوم كنشوفوا اجيال فاقده الثقه في الزواج، والكل خايف من الطرف اللي باغي يتزوج به، ما بقاتش النيه صافيه عند الكل، حتى ولا كل انسان جدي كيبقى عنده شكوك في الجنس الاخر. ممكن كذلك تكون سلبيات اعمق، منها الخيانه الزوجيه اللي كتجي من زواج المصلحه، ومن خلالها كيبدا الفساد ديال المجتمعات والانحلال الاخلاقي للافراد. وخلاصه الموضوع كما كيقول المثل، زواج بلا نيه بحال براد بلا صينيه. بالرغم من كل ما تقال على الزواج انه ربما تكون فيه مصالح، لكن كيبقى في الصوره ديالو الطبيعيه شي حاجه مهمه عن الانسان اللي فيه جوج ديال الاطراف كيصبحوا شركاء في كل حاجه، وكيبقى كذلك هذا الزواج علاقه فريده من نوعها في حاله ما انفصلوش الطرفين. وكيبقى نهار الزواج كذلك فيه عادات وتقاليد اللي ممكن تطلب مصاريف كثيره في بعض الدول، واللي في المغرب مثلا هاد العادات ما نقدروش نحكموا من خلال على الزواج الاول انه زواج مصلحه، لان العادات والتقاليد ديال الزواج كتبقى شي حاجه مهمه عند المراه، خصوصا لانه منهم اللي كيبغي يكون العرس في قاعه ويكون جوق موسيقي مشهور، وكذلك تطلع في العماريه ودير الحنه وتلبس اخر موضه في القفاطان والباسي. وكاين اراء في هذا الامر اللي منها اللي كتقول انه ماشي ضروري وتبذير فقط المال اللي ممكن دار به شي حاجه اخرى من بعد الزواج. على قبل هذا الشيء كنمشيو نسول بعض الناس في الشارع المغربي واش يبغيو يديروا العرس وعلاش. خلينا نسمعوا الاراء ديالهم. واش كتفكري ديري العرس وعلاش؟ ضروري ضروري نلبس لبسات، اي بنت كتحلم انها تلبس لبسات العروسه، تطلع في عماريه تفرح امها. المهم واخا يكون عرس بسيط ولكن او موان دير شي حاجه بسيطه. شكرا. الهرس ما كاينش العرس، كاين شي عرس عباد الله، باقي شي عرس وتتعرض على بنادم وتجيب وتهضر معاه ويتريح معاك، وعلى الاخر دير ليه غير الدجاج ولا شي حاجه تخرج يبدا يزغرت عليك. هذا اش دار لينا؟ دار لنا طير دجاج راه جوج في الماعون، وهذه ما شاء الله. نبغي ندير العرس الا تزوجت، نبغي ندير العرس، هذه حاجه ضروريه.
اي وحده كتتمنى دير العرس ديالها ويفرحوا بها عائلتها وكل شيء. واش كتفكر ديري عرس وعلاش؟ هو ضروري بنادم ما يفرح بنهاره ويعرض على حبابه، وان شاء الله يكون شي عرس زوين حيتاش جمعوا في العائله يكون شي حاجه صعب. ماشي بالضروري يكون العرس، لا. الا كان هي فعلا اي فتاه كتبغي تحلم براسها دير العماريه، دير ماشي بالضروره ندير العماريه ب7 المليون ولا 14 المليون ولا فهمتي. نقدر ندير العماريه غير في حفل بسيط وفي وسط دارنا في وسط عائلتي لي بلي بروش، وندير العماريه بسيطه وندير باش يبقاو دي فوتو سوفونير لوليداتي سيتو. مي انا شوي كونتر داك الاسراف الكثير، شي كونتر شخصيا. واش كتفكر دير في شي عرس وعلاش؟ هي من ناحيه العرس يبقى ضروري، اما من ناحيه علاش ترى كاين بزاف الحوايج على الزعما. يعني كاين اللي كيقول لك على قبل الناس، كاين اللي كيديروا على قبل العائل، شو كاين اللي يعني العرس يدار على قبل عين الناس بالعربيه. شكرا. حاجه طبيعيه ضروري، حيت هذه هي الحاجه اللي كنحلم بها ومازال كنتسناها. ضروري اختي. شخصيا بلاش. علاش؟ لان هذاك الفلوس اللي غنخسرهم على الناس زايدين فيا، هذا من جهه. وكما غير هو بحال اللي قلت لك راه كتربطنا تقاليد، كتربطنا عادات، واخا كنقولوا حنا هذه الهضره، ولكن في الاخر الامر كنجبروا ان كنضطروا نخضعوا ليها بشكل او باخر. ولكن وجهه نظري انا لا، بلاش. علاش؟ لان هضر ديال الوقت ومضيع ديال الجهد وديال الفلوس، والشاب باقي عاد قال بسم الله في الحياه ديالو بالضروره. حنا المتوسط كنهضروا على المغاربه لان كنعيشوها في متوسط العيش، ما نقول لكش بالدار حنا كنعيشوا مزيانين ولا كنعيش، ولكن هذاك متوسط العيش، هذاك 6 ولا 7 المليون راه زايده فيه، بداو بهم يشروا الحياه ديالهم يبنيوها، ولكن حنا كنمشيو كنخسروها على تقاليد. وكتعرف الاسر المغربيه واخا ما كتبغيش انت عندك الفيب يقول لك لا انا بنتي هي الاولى ضروري نزوجها نفرح بها وولدي هو الاول. هادشي اللي كيغلب علينا، واخا العيال حنا نتسقفوا ونقراو ونقولوا لا راه داك الشيء ما صالحش، ولكن كيغلبوا علينا وكنجبروا راسنا في وسط البعبوع واخا ما بغيناش. ضروري العرس، اي دريه كتكون كتمنى دير نهار في حياتها كيكون زوين، تبقى ذكرى ليها ولوليداتها والعائله، كيكون مزيان. ولا ما كانش في حاله راه عادي ماشي مشكل، ما بقاش شي حاجه اساسيه في هاد، ما بقاش شي حاجه اساسيه دابا وصافي. العرس درتو لان هذاك النهار كيبقى يفكروا بنادم، كتبقى الذكرى ديالو. على الاقل حتى كان شي صداع ولا شي حاجه يشوف التصويره. ملي غيشوف التصويره راه غادي عاوتاني يرجع نفسه. اما بالنسبه للبنات اليوم راه كتبقى داكشي حسب الماده، الا كاين ما كاينش من الاحسن بلاش بنادم ويدير شي حاجه اللي فيها المصلحه. الا تزوجت كنتمنى انني ندير عرسي، حيت ليله وحده عندك كتباني شخصيه وشي حاجه في نهار واحد. يعني كنتمنى انا شخصيا ندير عرس عاوتاني وعلى حساب الانسان الا كان في المستطاع ديالو، علاش لا. على حساب عاوتاني على حساب جيبي. انا ما كرهش ندير لها، اي واحد يتمنى يدير العرس ديالو شوف فرح براس، كاوش على حساب الجيب. عندك راه غادي تهلا في راسك، ما عندكش راه تمشي باش داك الشيء ديباني وصافي عادي، ماشي مهم عاوتاني العرس. لا شكر على واجب، وكنتمنى لكم ان شاء الله التوفيق، وانا كنشكركم. ومن هذا المنبر كان نصيحه لي لاي فتاه مغربيه انها تواضع وانها تساعد مع الرجل المغربي، لان حتى هو رحنا جينا في واحد الوقت صعيبه شويه، يكون واحد من النوع من التفاهم باش ما يبقاش الزواج المتاخر، باش الوليدات هما الشباب يتقدموا يبغيو يتزوجوا بالبنت، باش ما يبقاوش يقولوا ناري غطلب ليا، كونوا مساعده والله يوفق الجميع.